السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير احوالكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا الصيف وكي داير الاجواء عندكم في المدينة ديالكم؟ وكنتمنى يا ربي تكونوا دوزتوا هذا الصيف هذا بخير وعلى خير. انا صراحة غير الدار، ما نكذبش عليكم، غير الدار ولا خرجت هكا برا وصافي، هادشي اللي كاين. يعني مش باش نقول لكم ما مشيت شي بلاصة، ما مشيت شي بلاصة اختي، حدي الدار وصافي. المهم البنات، غادي نبدا معكم روتيني المسائي اللي درت فيه بزاف الحاجات. غادي نشارك معكم بزاف الحوايج درتهم في هذا الروتين هذا. اول حاجة بعدا قبل ما نبدا معكم الروتين، غادي نقول اي وحده تشاركت معايا في القناة كنقول لها اختي مرحبا بك والف مرحبا في قناتي. صراحة شرف ليا كبير انني تابعوني بنات وعيالات، يعني امهات، بنيتات صغار كبار. المهم اي وحده كتابعني فهذا شرف ليا كبير، لانكم كتزيدوا تحفزوني باش نزيد نصور، نزيد نوريكم، نزيد نعطيكم. صراحة البنات انا قناتي قناة اللي هي محتوى ديالها جد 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 متواضع. كنوريكم داكشي اللي كاين، ما كنزيد ما كنقص، ما كنبغيش، يعني ما فيها لا بروتوكولات لا زواق لا حتى شي حاجة. داكشي اللي كاين كنبارطاجيه معكم، يعني بحال كنبارطاجي لعائلتي ولا هذا. يعني نتوما راه وليتو واحد مني، يعني وليتو جزء من حياتي، وليتو عائلتي، وليتو واحد الطرف مني، خصني نبارطاجي معكم داكشي اللي كندير. فهذا شرف ليا كيف ما قلت لكم. كيعجبني ملي كتدخل عندي شي وحده هكا جديدة وكتقول لي اختي انا راني تشاركت معك في القناة وعجبني المحتوى ديالك وعجبني هادشي اللي كديري. صراحة هادشي كيزيد يحفزني. فمرحبا باي وحده دخلت عندي، ولا كنتي اختي انت باقي ما دخلتيش، باقي ما شفتيش قناتي، اولا دزتي داك المرور الكرام وعجبتك القناة، فما تنسيش انك تابوني عندي. فهذا غير فضلا وليس امرا، غير لا بغيتي ما بغيتيش انت تعرفي، يعني داكشي تيبقى القرار ديالك الشخصي. ولا عجبتك القناة تشاركي معايا، فعلي الجرس، وكذلك خلي commentaire ايجابي. البنات راه الكومونتيرات الايجابيين راه كيزيدوا يحفزوا. كيعجبني شي وحده ملي كتبقى تقول لي اختي ديري هاد الحاجة هنا، عجبتني هاد الحاجة هنا، مثلا لا عليك علاش ما كانش عليك ديري هادي، كناخذهم بعين الاعتبار الصراحة. فاي حاجة قلتوها ليا على الراس والعين. ومرحبا بكاع البنات وكاع الامهات وكاع العيالات اللي كيتابعوني، مرحبا بكم كاملين. ايوا البنات كيف ما قلت لكم بديت معاكم الروتين ديالي في الوقيته اللي كيقرب راجلي يجي من الخدمة. فنط درت الكريب، كيعجبني الكريب شهيتو. ايوا درتو يا البنات. بالنسبة للكريب المقادير ديالو راك شفتوهم في الفيديو. جوج بيضات بحرارة المطبخ، 3 المعالق ديال السنيده، 3 المعالق ديال الزيت، نصف اترو ديال الحليب، والدقيق يعني تقريبا على حسب الخليط. بعض المرات كيقدر يكون كيشرب الدقيق، يقدر يكون لا، ولكن انا المهم القياس اللي درت هي جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق الممتاز الابيض. وكندير واحد شوية ديال الخميره حمراء غير باش هكا يعطي داك البويقات كيجي زويون. صافي البنات كنميكسي بعدا الحليب والزيت والسكر والبيض، وكنخويهم في واحد ال bol. عاد كنزيد الدقيق والخميره وكنحرك كلشي، كنديرهم في واحد، كنغطيهم بالسلوفان وكنخليها واحد تقريبا واحد ربع ساعة على ما يرتاح، وعاد كنبدا نطيبو. صافي في هذيك الاثناء البنات يعني ها هو كيف ما جا الصراحة زوين وجا واعر واعر. هنا درت اتاي، المهم كاسكروط اللي بسيط عادي البنات وصافي. هذا هو الكاسكروط اللي كنت وجدت. هنا كان راجلي جا من الخدمة لقاني حطيت الطبلة صافي. جلس معانا حتى هو، عطانا وقت، جلسنا ضحكنا، المهم لعبنا مع بعضياتنا، ضحكنا نشطنا وصافي. دوزنا ديك الوقيته وصافي. كتجي الوقيته ديال العشاء، يعني هو كيجي شوية معطل، يعني هذيك الوقيته خصني نكون انا déjà درت كاسكروط، يعني حطيته اولا وجدته، وعاد كيدوز العشاء، يعني داكشي مع كاسكروط مع العشاء. donc خصني نكون déjà وجدت العشاء. بالنسبة للعشاء البنات انايا كنت déjà الوقيته فاش انا كنت كنحط كاسكروط وكنطيب الكريب، كنت دورت العجانه ودرت البطبوط. المهم هنا البطبوط تقريبا ما درتش بزاف، درت غير شي 6 البطبوطات، جوج كنخليهم هكا في الصباح كنفطر بهم، وهادوك 4 درتهم كساندويتشات كيجيو زوينين البنات. شوفوا البنات البطبوط رائع جدا، كيجي هكا مجعب، كيجي خاوي من الداخل، ما مدقص، ما فيه العجينة بزاف، ما حتى شي حاجة، كيجي هكا منفوخ وكيجي من الداخل مفشفش، ياك كيجي مفشفش. المهم كيجي زوين البنات. المهم راه الطريقة ديال البطبوط راه ساهل، راه كلشي تيعرف يديرو. صافي هنايا درت غير ساندويتشات كيجيو ساهلين وكيجيو لذاذ وبنان، وراكم عارفين الصيف بنادم كيبغي ياكل غير شي حاجة اللي خفيفة. صافي تا هو نيت كنمشهي ساندويتشات. صافي درتهم هنايا. بالنسبة لداكشي اللي غادي نعمر به هاد البطبوط، كاين الفرomاج، كاين الهريسه. الهريسه كتجي واعرة البنات، كتجي زوينة في الساندويتشات. عندي داك المرتديلا هنا، قليت واحد شوية البطاطا، الزيتون حتى هو كان عندي. وعاد غادي نحط واحد كنت في الاول نسيتها، واحد ال bol فيها هذا فيها الروز، كنسلق الروز كندير معاه الطون اولا داك الحوت اللي وريتكم داك النهار في الفيديو ديال المشتريات ديال الهميزات، هذاك كنديرو بالزيت ديالو، كنقطع عليه واحد شوية ديال الزيتون هذاك بالعظم، كيجي واعر البنات، كيجي فيه واحد المذاق خطير خطير خطير. جربوا هذا راه غيعجبكم، راه الروز كيجي زوين، كيديروا الساندويتشات كيجي واعر. صافي كنبدا نعمر بحال هكا، كنعمر هاد الخبيزات هادو. سميتو تقدروا ديروا مثلا هذا الروز، ديروا فيه مثلا ال maïs، ديروا فيه هكا الزيتون، الطون، شنو اخر. الا عندكم مثلا الدجاج هكا هكا على شكل صدر حتى هو كتشحريه كيجي حتى هو زوين. وداكشي اللي عندكم كتعمروا به الساندويتشات ديالكم وصافي. البنات هنا في الفيديو قلت لكم هنا طيبت 6 البطبوطات، خليت تقريبا خليت 4 البطبوطات، عاد تفكرت خليت 4 البطبوطات، وهاد الجوج قسمتهم، يعني كل بطبوطه قسمتها على جوج باش كيجيوني بحال هكا ساندويتشات، كيجوني غير نصوصه، كيجي زوين البنات. المهم بالنسبة للعماره نتوما كتعمروا بداكشي اللي بغيتو، اللي عندكم متوفر في الدار كديروه. انا داكشي اللي عندي راني درتو. المهم كان عندي مرتديلا حكيتها هنايا. بالنسبة للبطاطا راني قطعتها هكا مربعات باش تجيني مع الساندويتشات. الزيتون الصراحة الزيتون انا من الناس اللي كنحماق على الزيتون. الزيتون راني ملي كنت كنتوحم اول حاجة توحمت بها هو الزيتون والحامض مصير، هادو جوج حوايج اللي توحمت بهم صراحة. دابا ولدي دابا الا عطيتو الزيتون ولا عطيتو الحامض مصير تقريبا قول اش غنقول لكم كيحماق عليه. شي عرفتي شنو كيحماق عليه؟ كنعطيه الزيتون كياكلو، كنعطيه الحامض مصير كياكلو. بغيت نشوف واش داكشي اللي توحمت عليه غيبغيه هو ولا لا. الصراحة لقيتو كيبغيه سبحان الله. المهم وكيقولوا الا كانت شي وحده كتوحم شي حاجة مالحة في الاول راه عندها ولد، ولا كنتي كتوحمي على شي حاجة حلوة راك عندك بنت. المهم هذه غير كنت كنسمعها وكنت كنقراها هكا في المنشورات، كنقول واقيلا راه بصح كاينه هذه القضية. وفعلا انا بعدا طحت في هذه القضية هذه، لانني اول ما توحمت على الحوامض، ما توحمتش على شي حاجة حلوة. والمهم خرجت من الموضوع ديال الساندويتشات ودخلت لكم في الموضوع ديال الوحم. انا عالم صافي. المهم البنات هنايا كملت الساندويتشات كنعمرهم، كنوريكم كلشي، ما كنخلي حتى لقطة، ما كنفلت حتى حاجة، كلشي كنصورو. ايوا هنايا صافي هذا هو العشاء ديالنا، العشاء خفيف ظريف على المعدة، كتنعسي مرتاحة. داكشي اللي كاين. المهم ولكن عاوتاني كله شنو داكشي اللي مكتب لك راه كطيبيه، ماشي زعما عاوتاني نقولوا لكم ضروري خصو يكون ساندويتشات في العشية، ضروري خصو داكشي يطيب، داكشي خصو يكون واللي خصنا نديرو، ولكن داكشي على حسب كل واحد شنو عنده في ثلاجته، الميزانية ديالو، كل كيمشي على قد جهدو. صافي هادشي اللي كاين. هنا كان عندي شوية ديال السويهله، واحد السويهله ما نعاودش لكم، ديك الاناناسه واعرة حلوة. صافي البنات هنا تعشينا سالينا، دازت المرحلة ديال العناية بالبشره. المهم انا كنوريكم هنايا هاد التبريمه هادي خطيرة البنات، كيف ما قلت لكم خطيرة خطيرة خطيرة، اللي وجهها هكا ما كتصدقش فيه التبريمه يدير هادي. تجربي هادي غير اسبوع، ديريها واخا ديريها يوميا يوميا ديريها البنات، راه غايبان لك واحد الفرق خطير البنات، واعرة واعرة واعرة. المهم انايا راه كما شفتوا في الفيديو وغادي يبان لكم، راه انا درت هذيك الساعة، يعني ماشي درتها مده باش جيت وريتكم قلت لكم شوفوا وجهي كيفاش ولا لا، يعني ديك الساعة جربت معكم التبريمه وحيدتها وغسلت وجهي، وغادي يبان لكم الفرق في وجهي، فرق شاسع، راه ما كاين لا فلتر لا والو، يعني وجهك طبيعي داكشي اللي كاين راه كيبان. المهم هنا بالنسبة للمقادير، كتاخدي فرماجه، كتاخدي معلقه كبيرة ديال نسكافيه، كتاخدي معلقه كبيرة ديال الحليب بودره، وكتاخدي صفر بيضة، ومن الاحسن الا كانت كاع بلديه غتكون احسن. صافي البنات، وكتخلطي. كتخلطي مزيان داك الفرماج ما يبقاش محبب. انا راه كنخلطها مزيان حتى كنحس بان داك القوام تجانس مع بعضياته ولات كريمي، عاد كنطبقها في وجهي. المهم الا سمعتوا شي حاجة غير، وانا ولدي ديما داير لي les bêtises في الفيديوهات، ضروري خصو ينبش. المهم البنات غادي نوريكم هاد السقله هذه خطيرة يا البنات. راه اللي باغا وجهها يولي صافي، داك الكحوليه تمشي منها، تعرضتي لاشعه الشمس، مشيتي للبحر، المهم كديري ماسكات ما كيقديوش فيك، يعني ما كيبانش فيك الوصفات الطبيعية، يعني فيك اكندي. خودي هاد الوصفة هادي او هاد التبريمه هادي خطيرة يا البنات. الرحمة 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 يا ربي الرحمة. الا بغيتي وجهك يصفى جربي هادي وداومي عليها، راه تكون عندك شي مناسبة، كنتي غادي شي بلاصة، المهم بغيتي تفرحي براسك، بغيتي وجهك يولي نقي ويولي صافي وبيض، جربي هاد الوصفة هادي وردي عليا الاخبار البنات. راه كتحمق. انا بعدا من الوصفات الصحراوية المجربه عندي، كتحمقني، كترضي وجهي هكا كيشعل شعيل. وراكم قلت لكم كما عارفين راني دابا يلاه تنتاصطاله، ودابا عاد غنبدا العناية الشاملة بالجسم ديالي وجهي. donc غادي نوريكم داكشي كامل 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 اللي كندير واللي كيعجبني واللي يعني كيوافق جميع انواع البشرة. دابا هاد التبريمه هادي اللي غنشارك معكم البنات كتوافق جميع انواع البشرة، جربيها يولي وجهك هكا كيشعل البنات كيحمق. المهم البنات راني خلطتها دابا كيف ما وريتكم في الاول، خلطتها كتجي بحال هكا، تقدروا تحتفظوا بها في الثلاجة لمدة ديال المهم حتى الاسبوع ماشي مشكل، ما كيوقع عليها والو. غير ملي تبغيو تخلطوها ما تحركوهاش بيديكم، وتكون عندكم هكا شي cuillère كتحركوا بها وكديروا القدر اللي بغيتو، والاخر كتحطوه في الثلاجة حيت دابا راه الجو سخون، ضروري خصكم تحطوها في الثلاجة. هاد الوصفة هذه البنات كما قلت لكم زوينة زوينة زوينة، حاولوا انكم تداوموا عليها. تقدروا ديروها شي وحده مثلا عندها مناسبة قريبه تقدر ديريها يوميا، راه ما يوقع لك حتى شي حاجة البنات. تقدري ديريها حتى لحمك، واعرة واعرة البنات. المهم انا غادي نجربها دابا غير على وجهي وعنقي وصافي، ونقدر ندير حتى ايديا. خليكم معايا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا قربت شوية هاد الاضاءة باش نوريكم مزيان. شوفوا وجهي كيفاش كيبان، شوفوا راه ما دايرة ليه والو. هانتوما غير من داك التبريمه، يا سلام. شوفوا ما شاء الله، حتى كنحس بوجهي رطب رطب، عرفتي واحد اللمعة واحد البيوضه واعرة البنات. هانتوما ما شاء الله. شوفوا البنات هذه واخا ديروها سيمانه كاملة راه ما تخسر عليكم والو. علاش؟ لان ما فيهاش ديك القهوة اللي غتحك لكم هكا وجهكم ولا غادي تدبروا نهائيا، فيها غير نسكافيه. donc واخا تبرميه يوميا راه ما غيخسر عليه حتى شي حاجة. شوفوا البنات هانتوما، كنتمنى انكم تجربوا التبريمه لانها خطيرة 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 البنات، بزاف بزاف كتحمق.